والله. متفقين تحت وطالعين، هن عرفانين نحن. انا هون حسيت والله، عرفت بدهم يطلعوا، والله عرفت. بيعملوا الان، بيعملوا، بيقعدوا بيعملوا اتفاقيات هو واخته، اللغة تبعيته في عندهم لغة خاصة. ما حدا يفهم. لا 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 لا، ما ممكن، ما حدا راح يفهم عليهم. للامان والاستئمان. بس بنفهم كيف بيفكروا، عرفتوا؟ بس بنفهم عليهم شو عم يحكوا مستحيل. بخططوا ايه طالعين، قال هي طلعت تلعب بغرفتها واخذته. الله ربي اذا بقيت شب عليك، علي ما علي لقطة لقطة. شو يعني ما بدك تتجوز؟ استغفر الله العظيم، مو حرام عليك؟ طلع مسكينة شلون عم تطلع. منو هاي؟ لا خلص، شو بدك انت؟ انا بفهم الصبايا، انا بفهم عليهم. مو حرام عليك، مو حرام نورطه بالسلامة. لا لا لا, لا. تورط يعني استاذ عمرو. ايوه ايوه اي والله. الصراحة راحة. لا لا، انا بالنسبة لي ما انا ورطة. طلع طلع جايب له هون، هون تخته السرير تبعه راح يكون سيارة. حاج طلع، حاج طلع، عيب عليك. هو بحب خلص، أنا بدبر لك السيارات، الأمور. بحب لسه ما بلحق ببرم لهونيك تعملي له ايه. شايفينه عنده مفتاح سيارة وشحن، وشايفتيه؟ شوفي شلون. يا سلام. شوفي خلص، وليه قلت لك خلاص خلص عندي. شوفي شو بك حبيبي؟ خلص شو ايه سلام. هدول هو ايه؟ مفتاح سيارة مفتاح كمان. سيارة ايه. شوفي شلون عم يركبها. فهو الغرف. شايفين شلون عم يركب؟ شلون عم يركب؟ انا قلت خلص انت وهي يا عيب الشو، ما خلص عندي، انا بظبط لك اياها والله. حتى اللمبادير حلو والله، مظبط له الامور لسنود دريد، الله يعطيه العافية. بسفرتنا جهز كل الغرفة. اوعى مرت عمي، اوعى يدخل سند. لا. ايش دريد؟ ايوه ايوه ايوه، يا سلام سند. شوك بس ما يقوم صغير يعمل مثله. هاي مع اضاءه لا هاي الاضاءة ليك. خلفية ورا. لا مو خلفية. مو ليك هي الاضاءة. هاي الاضاءة، ايه ايه ايه، عاملينها من ضمن يعني حمراء وزرقاء وهيك. ايوه، الاحمر احمر والازرق ازرق. يا سلام على سنود، والله لا يطير عقله بالغرفة. بصير عقله فيه. ايه بينبسط، صار له فترة عم ينام على تفاصيل كثير. بما انه ننوش عم تشارككم هاي السجادة. حبيبي ليش ضل ما تشاركت لهم اياه؟ هن بحبوا يشوفوا الترتيبات. تفضل يلا اسمع، خذ امسك الكاميرا عني. انا بصورك. يا تعي ماما. انا مصور ريتشو. Yeah.